السلام عليكم ورحمة الله. بالأسماء: رحيل أول 3 زعماء دول عربية بالترتيب. حلقة جريئة من توقعات سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف لنهاية 2026. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. أهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في حلقة توقعات جديدة ومثيرة مليئة بالأحداث لنهاية عام 2026، في آخر ظهور لسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف، والتي تنبأت فيها لبعض الدول والشعوب والشخصيات البارزة في نهاية 2026، حيث تبدو المنطقة العربية كما تصفها سيدة التوقعات كأنها فوق بركان نائم ينتظر لحظة الانفجار، حيث تقول ليلى عبد اللطيف إن الأشهر الأخيرة من العام 2026 ستكشف عن أحداث غير متوقعة، تحولات سياسية ستصدم الشارع العربي، تفتح الباب أمام تغييرات كبرى في موازين القوى. ترى ليلى عبد اللطيف أن المرحلة المقبلة سوف تشهد تبدلا في الوجوه والقيادات، بعضهم سيغادر المشهد بإرادته أو بقدر لم يكن في الحسبان، وآخرون سيصعدون بسرعة لملء الفراغات التي ستتركها تلك الأحداث. من تنبؤات ليلى عبد اللطيف أن نهاية عام 2026 سوف يشهد غياب شخصية سياسية بارزة في العالم العربي، وذلك نتيجة لأزمة صحية حادة، مما سيؤدي إلى إعلان حالة حداد رسمي وشعور عام بالحزن في الشارع العربي. ترى ليلى عبد اللطيف أن هذا الحدث سيكون بمثابة إشارة لبداية سلسلة من التغيرات الكبرى، حيث ستبدأ دولة عربية بإعادة ترتيب أوراقها الداخلية لتفادي أي فراغ في السلطة، التي قالت عنها ليلى عبد اللطيف أن نهاية 26 لن يكون نهاية عادية، بل عاما وصعبا ينتهي مليئا بالمفاجآت الكبرى. سنسمع عن رحيل قادة وظهور آخرين، تبدل في العلاقات بين دول عربية لم يكن أحد يتوقع تقاربها أو تصالحها. توقعت ليلى عبد اللطيف أن المنطقة سوف تعيش بين الحزن والتوتر في الأشهر الأخيرة من هذا العام لكنها تبدأ بالتماسك من جديد، لكنها حذرت من أن هذا العام أو نهايته سيضع الأنظمة أمام اختبارات قاسية، بعضها سياسي، البعض الآخر إنساني وصحي وأمني. تقول سيدة التوقعات إن الأشهر الأخيرة من عام 2026 ستحمل أخبارا مفاجئة تتعلق بزعماء عرب عرفهم الناس لسنوات طويلة. توقعت أن واحدا من هؤلاء القادة الذين تجاوزوا مرحلة الشباب بسنوات سيغادر الحياة بعد صراع مفاجئ مع المرض، ليعلن خبر وفاته رسميا وسط حالة من الحزن الكبير وردود فعل من قادة العالم، حيث تنبأت أن هذا الحدث سيخلق فراغا سياسيا واضحا داخل بلاده، لكن الانتقال للسلطة سيكون منظما وسلسا، وقد تتولاه شخصية قريبة من الدائرة العائلية أو السياسية نفسها. وفي المقابل توقعت سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف أن زعيما آخر سيصاب بأزمة مفاجئة خلال حدث عام أو خطاب تلفزيوني ما سيحدث إرباكا إعلاميا واسعا، ستقطع البرامج لبث بيانات رسمية عاجلة. قالت إن هذا الزعيم سيغيب عن الأنظار لفترة طويلة قبل أن يتم الإعلان عن تغييرات قيادية داخل حكومته. وترى ليلى عبد اللطيف أن كل هذه الأحداث لن تكون مجرد مصادفات، بل نتيجة لضغوط سياسية وصحية تراكمت منذ سنوات، وأن أقدار السياسة أحيانا أسرع من خطط البشر. وفي خضم هذه التطورات تنبأت سيدة التوقعات برحيل ثالث يثير العواطف والدهشة في نفس الوقت، حيث سيغادر زعيم عربي آخر المشهد في ظروف غامضة
لا تعلن تفاصيلها كاملة في البداية، مما سيفتح بابا للتكهنات والشائعات. فتوقعت ليلى عبد اللطيف أن هذا الحدث الثالث سيكون بمثابة نقطة تحول في العلاقات بين عدة دول عربية، وسيعقبها لقاءات طارئة ومشاورات مغلقة بين قادة المنطقة لضبط الإيقاع السياسي ومنع الانزلاق نحو فوضى أكبر. وأيضا من ضمن أبرز ما تنبأت به ليلى عبد اللطيف أن مرحلة ما بعد نهاية هذا العام ستكون مرحلة صعبة سياسية وأمنية على أكثر من دولة عربية. فمع رحيل بعض الزعماء الكبار ستبدأ أيضا تحديدات أدوارهم بمواجهة تحديات داخلية وصراع على النفوذ ومحاولات لإعادة ترتيب مراكز القرار، وأحيانا محاولات انقلاب ناعمة خلف الكواليس. فترى ليلى عبد اللطيف أن بعض الأنظمة سواء تلجأ إلى تعديلات دستورية عاجلة لتأمين الاستقرار، بينما ستشهد دول أخرى تعيين وجوه شابة جديدة في مواقع سياسية وقيادية لم تكن متوقعة. قالت ليلى عبد اللطيف إن نهاية عام 2026 سيسجل عودة الجيل الجديد من السياسيين العرب الذين سيتولون مناصب وزارية وسيادية كبرى في أكثر من بلد عربي، وذلك يكون بدعم من القوى الداخلية والشعبية. توقعت سيدة التوقعات أن بعض الشعوب ستفاجأ بخطابات مصالحة بين دول كانت متوترة منذ سنوات، وقد نرى عودة السفراء وفتح الحدود بين بعض الدول الخليجية والعربية، لكنها حذرت في نفس الوقت من أن أحداث الاغتيال أو التصفية السياسية قد تطل برأسها من جديد، وإن كانت محدودة ومحسوبة بعناية في محاولة من أطراف خفية لإعادة خلط الأوراق. ترى ليلى عبد اللطيف أن ما بين نهاية عام 2026 وبداية 27 ستشهد بعض العواصم العربية تبدلا غير مسبوقا في السلطة، سيكون مزيجا من القدر سواء في السياسة في آن واحد. تقول سيدة التوقعات إن ما بعد نهاية عام 2026 لن يكون هادئا على الإطلاق كما يظن البعض، بل ستكون مرحلة التحولات الصامتة، حيث تتبدل المواقف بين الدول في دقائق وتتبدل في الخفاء، وتعقد التحالفات في الليل قبل أن تعلن في وضح النهار. ترى ليلى عبد اللطيف أن العام الجديد 2027 سيشهد ظهور محور عربي جديد يضم ثلاث دول عربية مؤثرة ستسعى لتوحيد كلمتها في وجه التحديات الاقتصادية والسياسية العالمية، خصوصا في ظل تقلبات أسعار الطاقة وتغير موازين القوى بين الشرق والغرب. كما تنبأت ليلى عبد اللطيف أن هذا المحور سيكون له دور بارز وكبير في تقريب وجهات النظر بين الدول الخليجية والعربية، بل وستسهم اجتماعاته الدورية في حل عدد من الأزمات التي عجزت عنها مؤسسات دولية كبرى. لكنها في المقابل توقعت ليلى عبد اللطيف أن تظهر تكتلات موازية من دول أخرى تسعى للحفاظ على نفوذها ومصالحها في المنطقة، مما سيخلق نوعا من الحرب الباردة العربية، حيث أن الصراع لن يكون عسكريا بل اقتصاديا وإعلاميا وسياسيا. كما ترى ليلى عبد اللطيف أن بعض القنوات ووسائل الإعلام العربية ستدخل على خط الصراع وتتحول إلى أدوار وتوجيه للرأي العام في المرحلة المقبلة. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.